إذا على بركة الله دابا غنشدو داكشي اللي عندنا في الجورنال وغنعمروه في الكغون ليفغ اولا لي كونط شيماتيك. دونك غنبداو بكلاس دو. كيف ما كتلاحظوا انا صاوبت لي كاز اللي عندي كاملين، لي كونط اللي عندي كاملين. وغنبدا في الكلاس دو. عندي في الديبي 75000 هي اللي عندي، دونك يكون عندي سور الديبيتور ديال 75000. غندوز عاوتاني للباتيمون، عندي فيها 35000 لا ميم شوز سور الديبيتور ديال 35000. هنا بامكانكم ديروا لا دات، بحال دابا هنا لا دات هو لو 10/3 وهنا ديروا لو كونط 23/22. سينون بلاش، راه ماشي اوبليغاتوار زعما، حيت بلوسكو تخدموا امتحان راه كتكونوا مزروبين. بالنسبه للماتيريال دو ترونسبور عندنا 130000، دونك سول ديبيتور ديال 130000. حيت كاين هنا اللي تيبدا يخدم عاطيها غير يزوق وداكشي في الاخر ماشي يقدوش الوقت. فخي دو كونستركسيون عندنا 7500 في الديبي، دونك سول ديبيتور ديال 7500. الفخي دو بوبليسيتي عندنا فيها 9000، دونك سول ديبيتور ديال 9000. فخي او بيرسونيل عندنا 9500. كيف ما كتلاحظوا كلاس دو ديما خص يخرج عندنا سول ديبيتور، سينون راه عندنا شي حاجه غلطه. شتيو كنبقاو غاديين على هذا الشكل هذا. هنايا في الاول راه بيان سور ما كاينينش عندنا لي زوبيراسيون بزاف، دونك تنبقاو غير نديرو كوبي كولي. ديبو ايكوسيون عندنا جوج، عندنا 12000 وعندنا 13000، دونك سول ديبيتور ديال 25000 توتال هذا. ابخي غندوزو ماتيريال انفورماتيك عندنا فيها 28000 وحده عندنا، دونك سول ديبيتور ديال 28000. دابا غادي ندوزو لاجونسمون اميناجمون، ها هي عندنا فيها 7000، سول ديبيتور ديال 7000. انستالاسيون اميناجمون ديفا عندنا فيها 10000، دونك سول ديبيتور ديال 10000. هكا غنكونو كملنا الكلاس 2. دابا غادي ندوزو لكلاس 3. كلاس 3 ماتيير بروميير عندنا فيها 75000، سول ديبيتور ديال 75000. دونك داكشي اللي عندنا في الجورنال كنكوبيه. البرودوي فيني عندي 54000، دونك سول ديبيتور ديال 54000. هكا باش غنحمرو لا بالونس ديالنا. لو كليون عندنا فيها 40000، دونك سول ديبيتور ديال 40000. راه كاينين دي زيكزامان ما كيعطيوكش كاع دير لو غرون ليبر، ولكن انت اوبليجي ديرو. تيقول لك دير ليا لو جورنال ودير ليا لا بالونس بلا ما دير ليا لو غرون ليبر، ولكن راه خصك ضروري ما تحطو واخا ديرو غير في الوسط. دابا الكلاس 5 لاكيس عندنا فيها بليزيور اوبيراسيون. عندنا اوبيراسيون فيها 50000 في الديبي، عندي فيها 1500 في الديبي، عندي 4000، عندي 9500، عندي 9000، عندي 12920. دونك التوتال ديال هادو ديما الديبي كبر من الكريدي، دونك تجيني 51500. دونك هنا 51500، دونك هذا راه قل من هذا. دونك لا ديفيرونس بين هذا ناقص المجموع ديال هذا غيعطينا 16080. هذا السول ديبيتور اللي عندي. دابا غادي ندوز للشيك بوستو. الشيك بوستو عندي دو مونطون، عندي 8000 وعندي 5000، دونك سول ديبيتور ديال 13000. ابخي غندوزو لا بونك. لا بونك هي اللي عندنا فيها بزاف. لا بونك عندي فيها بليزيور اوبيراسيون. دونك عندي اوبيراسيون فيها 300000، اوبيراسيون فيها 150000، اوبيراسيون فيها 140000. لا ماجوريتي دي زوبيراسيون دوزناهم بار شيك 25000، 6500، 15600. هنايا عندي 75000، عندي 35000، عندي 30000، عندي 8000، عندي 50000، عندي 12000، عندي 7500، عندي 25500، عندي 17000، عندي 25200، عندي 4500، عندي 8000، عندي 15000،
عندي 20500 وعندي 33500. دونك هادشي اللي عندي. دونك انا غنجي لهنا غنحسب الطوطال ديال هذا غيعطيني 6000 37100. دونك هو الطوطال ديال هنايا حيت هذا كبر من هذا. دونك الطوطال ديال هادشي اللي عندي هنايا كامل الطوطال ديالو غيجيني 338700. داكوغ. دونك لا ديفيرونس بين هذا وهذا هو لو سول ديبيتور. دونك عندي سول ديبيتور ديال 298400. هذا هو الطوطال اللي عندي في لابونك. لابونك هي اللي كبيره عندنا بزاف. دابا غادي ندوزو لي شارج عندنا كثار. دابا غادي ندوزو للكلاس 1 مازال ما درناهم. عندنا كابيتو فيها 300000. دابا هنا عاوتاني كلشي كريديتور. دونك سولد كريديتور ديال 300000. امبران 150000. سولد كريديتور ديال 150000. fournisseur d'immobilisation 28000. solde créditeur ديال 28000. fournisseur عندنا فيه هما دي زوبيراسيون. عندنا 200000 هنا. ديما fournisseur خصو يكون solde créditeur 2200 17800 15000. دونك هذا راه كبر من هادو. دونك سولد كريديتور ديال 165000. باش نديرو ليكيليبر باش يولي هذا يساوي هذا. بيان سور هذا خصو ديما يكون كبر من هذا. ميمكنش لينا حنا نكونو يكون الفورنيسور هو تيسال. حنا كنسالو الفورنيسور خصو يكون كيسال. حنا نكونو كنسالو الكليون. ديت سور اكوزيسيون عندنا وحده فيها 100000. دونك سولد كريديتور ديال 100000. دابا غادي ندوزو لي شارج عاوتاني عندنا 200000 هنا. وعندنا 17800. هادي لا فاكتور افواغ باش قلبنا. دابا بعنا هاد المونطون وهاد المونطون كان عندنا فيه مشكل و انولا. دونك سول ديبيتور ديال 182200. لوكاسيون دو كونستركسيون عندنا فيها 4000. سول ديبيتور ديال 4000. فري بوستو عندنا فيها 120. سول ديبيتور ديال 120. اسيغونس عندنا فيها 5500. سول ديبيتور ديال 5500. طاكس سور فييكول عندنا فيها 6000. سول ديبيتور ديال 6000. اشوت بوتي اوتياج عندنا فيها 1300. سول ديبيتور 1300. روديفونس كريدي بايل عندنا فيها 12500. سول ديبيتور 12500. اشوت فورنيتور نون ستوكابل عندنا فيها 2800. سول ديبيتور 2800. دونك هادشي راه كياخد الوقت غير باش تبدا تكتب تعمر هادشي. 1400. سول ديبيتور 1400. الوقت كيضيع عليكم غير في التعمار. داكشي علاش كنقول لكم انا داك الزواق حيدوه. 75000. سول ديبيتور ديال 75000. باش تخدم هادشي في واحد الساعتين راه ما ساهلاش. الريمونيراسيون بيرسونيل 21000. باش تخدم هادشي ب 2 زور راه سي با فاسيل. دونك خصك تكونوا كتخدموا بالزربه وتكونوا لي زوبيراسيون الحاجه اللي ما فهمتوهاش خليوها خاويه. واخا تغلطوا في الاوبيراسيون سي با غراف. المهم انا راه كنحاول ما يمكن هنا نحط لكم لا ماجوريتي دوبيراسيون باش داكشي اللي عطيتو لكم تلقاوه ان شاء الله. لي دون 22500. سول ديبيتور 22500. دابا غادي ندوزو لي شارج. لي شارج او لي نوع. هادو فوندي بيان برودوي فيها 6500. فيها لا عندنا فيها 140000. وعندنا فيها 40500. دونك الطوطال ديال هادو سولد كريديتور. عاوتاني كلاس 7 خص كلشي يكون سولد كريديتور.
الاسكونت عندنا 22000 اسكونت اوبتوني دونك سولد كريديتور ديال 22000 كوميسيون كورتاج غوسو فيها 1500 دونك سولد كريديتور 1500 intérêt produit assimilé حنا فيها 6500 solde créditeur 6500 variation de stock produit fini عندنا 45000 54000 solde créditeur ديال 54000 بقى لينا اخر بقاو لنا لي سوبونسيون هي لي سوبونسيون غوستو ديكيليبر كاينه سوبونسيون ديكسبلواتاسيون فيها 25000 solde créditeur 25000 و سوبونسيون ديكيليبر عندي فيها 15600 solde créditeur ديال 15600 دونك هذا هو لو غران ليفر ديالنا. دونك انا دابا غنخلي لكم ان شاء الله الكوريكسيون ديال هادشي بيان سور، ونتمنى تكونوا بيان اسيميلي هاد لابارتي هادي، وإلا ما فهمتوا شي حاجه بيان سور خليو دي كومونتير، وغادي ندوزو باش نكملوا ديال لا بالونس ديالنا ونديروا لو بيلون ديالنا ونديروا لو سي بي سي ان شاء الله.